هل نددت ما يسمى الحكومة وما حكومة بالتصريحات تبع هذا زيدان ومن والاه والكيان السني، وحافظوا على هذا الكيان وضحينا بالدماء، كل الخطاب تبع الإسلاميين هذا الكيان السني. طيب أنت رضيت بالكيان السني، مقابله أوتوماتيك سوف يقوم كيان كردي، أوتوماتيك ما في أي مشكلة. سوف يكون كيان شيعي، سوف يكون كيان علوي، سوف يكون كيان إسماعيلي، سوف يكون كيان درزي. صح ولا مو صح عم نحكي؟ انتوا اللي سويتوه. ما والله الأخوة الكرد اجوا سووا لك كيان، ما هو الأخوة الكرد تجنوا عليك وراحوا سووا لك كيان سني في إدلب. انت سويت كيان سني وامتدحته، وتركيا لم تندد. تركيا بتقول نحن مع وحدة سوريا وما بعرف ايش. ما سمعنا والله تصريحات او عملت تركيا على عدم إقامة الكيان السني الطائفي في إدلب، في العكس دعمته.